السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على قائد المجاهدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلوا في السلم كافة. وقال عز وجل في موضع آخر: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وفي موضع آخر قال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: يد الله على الجماعة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الأساتذة الكرام، وأيها الضيوف الكرام، ويا إخوتي في الإيمان، حضرت أمام حضراتكم كي أبين عن اتحاد المسلمين. كل ثناء للذي خلقنا مسلمين وبعث إلينا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. وجاء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى والقرآن العظيم، وأخبرنا أن نتحد ونتفق وألا نميل عن الحق وعن الطريق الهدى. وقال عليه الصلاة والسلام في حجة الوداع: تركت فيكم ما إن اعتصمتم به لن تضلوا، كتاب الله وسنة رسوله. فيا إخوتي في الإيمان، أخبروني، هل عملنا على ما أمرنا النبي عليه الصلاة والسلام؟ نعم، إنا ندعي نحن نعرف الله تعالى، لكن لم نؤدي حقه. ونحن نزعم أننا نحب رسولنا صلى الله عليه وسلم، لكن تركنا سنته. ونسمي أنفسنا مسلمين، لكن نتبع أهواءنا ونخوض ما لا يعني لنا. وتفرقنا فرقا شتى. أيها الإخوة المسلمون، اتقوا الله حق تقواه، واستمسكوا من الإسلام بأوثق أراه، واشكروا مولاكم الذي من عليكم وعلينا بهذا النبي الكريم. ما لكم لا تنتبهون؟ ما لكم لا تستيقظون؟ انتبهوا من غفلتكم واستيقظوا من رقدتكم، وقوموا قيام صدق علما وعملا وأمرا ونهيا، ولا تأخذكم في ذلك لومة لائم. فيا إخوتي الأعزة، نرى في هذا الزمن أننا نستضعف بأيدي الكفار